السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غنوريكم كيفاش تقرا سيت ويب اللي تساعدكم أنكم تقراو à distance عن بعد و en même temps تاخدو شهادة فابور. خديت شهادة فابور ديال الكور وغنوريكم الطريقة اللي تبدات باش خديت الشهادة فابور. نتوما ممكن تطبقوا الطريقة على حسب لي كور اللي انتريسي فيه. كيفاش غنلقى الكور اللي بغيت؟ تنكتب مثلا هنايا غنكتب ميكانيك في بيان سور في الاول غتدخل سيت ويب راه معروف هنايا coursera.org ومن بعد غتكري لو كونت بالجيميل ولا بالفيس. ممكن تدخل حتى بالفيس، احسن حاجه دخلوا بالجيميل لان من بعد غتوصلوا بواحد الميساج فيه لاتيستاسيون ديالكم. الوغ كيفاش غندير؟ غندخل هنايا غنلقى لي كور مثلا لي اون ليزون مع البرونش ديالي اللي هي الميكانيك. كاين هنا بليزيور كور دونك سا ديبون اللي انتريسي بها، وحتى تشوف حتى لي زاليف. هنا مثلا عندي 21 كيلو يعني 21,000 اتيديون ولي نوت ديالهم 4.7. كاين تقدر تدخل تلقى حتى لي كومونتير ديالهم. دونك ليسونسيال من هادشي كامل تشوف مثلا هذا عنده علاقه بالروبوتيك، هذا عنده علاقه بالاوتوديسك يعني ديسان. عندي هنا introduction to engineering mechanics، هذا بالانجلش اونغلي باين. كاين بارفوا دي كور هذا لاحظتوا فيه 140 الف اتيديون. وهنايا introduction to mechanical engineering design and manufacturing with fusion 316 360. هذا حتى هو يكون لوجيسيال. ميكانيكس موشن فورسز انرجي جرافيتي، هذا عنده علاقه بالميكانيك. الوغ ابليكاسيون انجينيرين ميكانيك بزاف. هذا modeling and design for mechanical engineers with Autodesk Fusion، دونك نفس اللوجيسيال. وهنا لاحظتوا هنا 1.6 وهنا 16 كيلو. دونك على حسب نتا الكور اللي انتريسي به وغتشوف. الا كانوا دي كور بليزيور وعندهم نفس اللي نهتم بهم يعني تيعطيو نفس لا تيماتيك اللي بغيتي، تشوف العدد ديال لي زيليف لانه غيكون انتريسون. الوغ هنا نشوفو introduction to engineering mechanics. ملي غنجي هنايا غتلقى دونك تندخل غتلقى هنايا غتلقى لو بروفيسور. بارفوا تيكونوا بليزيور بروفيسور وغتلقى ابروبو دو سو كور. دونك هنايا لاحظتو بالانجلي. غتلقى هنا دي ريزولتا ستاتيستيك عليه. obtenu certificat 100% en ligne. Les dates limites flexibles يعني ما عندوش واحد لي ليميت لي اكزاكت. ممكن اونغلي وسو تيتر بالانجلي. هنا شحال لي زور دونك 13 ساعه بور terminer. وهنا اللي اوفر بار هاد الفورماسيون بار جورجيا انستيتيوت اوف تكنولوجي. فوالا دونك تيعطيك لي اون لي زونسينيون. دونك هذا البروغرام دو كور هو هذا. دونك غتدخل البروغرام دو كور عندك السيمين كل سيمين شنو غتقرا فيها. مثلا السيمين الاولى غتقرا فيها فورسز اند بارتيكل ايكوليبريوم. السيمين الثانيه الثالثه الرابعه ايتترا. ومن بعد تشوف فوالا البروغرام دو كور لي زافي اللي كتبت لكم ديال لي زيليف اللي ديجا دازو من الكور و لي اوبسيون دانسكريبسيون. الوغ في الاوبسيون دانسكريبسيون هنا عندكم كومون. هذا سي تري امبورطون. كاين سانسكري غراتويتمون كومونس لو 15 ماي. واخا تيقول لك كومونس لو 15 ماي غير تسجل. ايد فينانسيير ديسپونيبل يعني الا كملتي الكور وفاليديتيه ممكن تطلب دوموند ايد فينانسيير. غنوريكم كيفاش ديروا لا دوموند وشنو تكتب فيها. دونك سانسكري غراتويتمون. تدير سانسكري غراتويتمون. هنا تدير acheter le cours ما غنديرش، غندير gratuit ou continuer sans certificat. Alors commencer à apprendre. Donc فين غادير commencer à apprendre غيدخل لك هنا واحد الانترفاس فيها السويفي ديال chaque semaine وشنو غتقرا chaque semaine. و ميم طون تعطيك لي كويز اللي غتبع بلي نوت ديالهم. كي تتكمل تيقول لك اوكي فاليدي لا سيمين. ومهم يعني تيتبع معاك وفي الاخر كاين واحد لا سيمين 5 ضروري تكون فيها ان اكزامان اللي تيكون هو الفينال. دونك جو سي با واش كاين في هاد الكور. فوالا كويز ليكتشرز. فوالا دونك على حسب كل واحد وكيفاش يبروغرامي الكور ديالهم.
معليش انا نوريكم الكور اللي كنت درت وفيه في الاخر فيه 8 سيمين وفي الاخر السيمين الاخرانيين كان فيه ان اكزامان اللي داخل في لا نوت توتال باش يعطيوك باش تفاليدي لو كور. دونك غتتبع هاد الكور كامل تفاليدي ومن بعد غدير لا دوموند ديال ايد فينونسيير. فوالا فهمتوا الطريقه كيفاش نلقى الكور اللي بغيت. دابا غنمشيو ديريكتومون شنو هو كيفاش يعني ندفع ليد فينونسيير. دونك من بعد قبل غنوريكم فوالا الميساج اللي وصلني البارح اللي فيه your financial aid application is approved. يعني congratulations your financial aid application for analyse numérique pour ingénieur et is approved. يعني سي approuvé يعني accepté. وهذا من بعد 15 جور ديال l'application demande 15 جور عاد تيجاوبوك. والميساج الثاني اللي تبعو هو هذا هو فيه congratulations your course certificate is ready دير نسابوري congratulations etc. وهذا تيقول لك ممكن تبارطاجي. غدير view certificates غيديك ديريكتومون لا باج اللي فيها سيرتيفيكا هي هادي. فوالا دونك هنايا وتعطيك لا نوت اوبتوني 94% على حسب هما عندهم واحد. دونك هاد الكور الوغ بالنسبه لاتيستاسيون راه ماشي تعطيها لك بابي تعطيها لك نيميريك هي تتشرى نيميريك. يعني الا كملتي الكور سون زيد فينانسيير راه غتكمل الكور صافي بلا ما يكون اتيستاسيون. مي بوغ افوار لاتيستاسيون خصك دير دوموند. دونك غندير انا ندير هنايا يعني كليكي على لاتيستاسيون. فوالا هي هادي. فوالا هي هادي terminé par le 15 mai. J'ai obtenu le 15 mai la note obtenue pour l'école polytechnique fédérale de Lausanne où on a 12,000 étudiants inscrits qui يتكمل وكي ما تيكملش. بالنسبة للكور ديال l'analyse numérique pour ingénieur باش نقول لكم كيفاش لي زيتاب اللي فيه. دونك البروف سميتو ماركو بيكاسو. Ou alors, le programme de cours, c'est très très intéressant pour les personnes libérées qui ont l'analyse numérique. C'est d'abord interpolation Lagrange, interpolation par intervalle, dérivation numérique, etc. Alors, on va l'application sur le portable. C'est comme ممكن تخدموا في portable et PC. Donc, programme de cours et option d'inscription, ça va faire aide financière. Donc, on va aller au cours, puisque déjà كملتو. Voilà, donc analyse, félicitations parce que déjà كملتو. Les semaines là tout كلشي bleu vert et bleu vert c'est-à-dire validé وفين تدخل chaque semaine. فوالا هي هادي وتعطوك الا تبعتي لاحظتو تكون بلو فير اي بارتي دوزتها بلو فير. وفي لا سيمين 8 الويتيام سيمين دوزنا ان اكزامان فينال اللي هما غير حطوها 30% دو لا نوت. يعني كل ايكول واش تدير في لا نوت فينال اوبتوني. دونك بريفمون هادشي اللي كنت درت انا وهاد التجربه بزاف لي بروف تلامت يعني الناس اللي تنعرفهم سولوني عليها. دونك هذا بريفمون اللي كنت درت. الوغ بالنسبه لا دوموند ديال ليد فينانسيير كيفاش غنديروا لا دوموند ديال لير فينانسيير ديال ليد باردون فينانسيير. الوغ باش نديروا لا دوموند غنشوفوا هنايا كاين نشوف شي كور. الوغ نرجعوا للكور مثلا كملت الكور اللي تقيدت فيه وبغيت ندير ليد فينانسيير. شنو الطريقه؟ غترجع لاباج الاولى ديال الكور مثلا هذا سي ان اكزومبل وغدير ايد فينانسيير ديسپونيبل. يعني انت في الاول خصك تسجل في لي كور اللي فيهم ايد فينانسيير ديسپونيبل. تدير الوغ سانسكرير اي كومونسي. دونك غدير كونتينيو فير لا كانديداتور. غتكليكي على كونتينيو فير لا كانديداتور يعطيك واحد لاباج اللي غتعمر فيها la demande. Indiquer, nous demandons que chaque candidat indique les informations exactes sur sa demande. On s'engage à terminer ses cours
veuillez saisir la phrase suivante. J'accepte les termes ci-dessous. غتشد هادي فوالا وغدير ليها كوبي كولي يعني غتعاودها. J'accepte les termes ci-dessus وغيعطيك غدير continuer. صافي après غدير هنا information sur votre milieu d'origine تيقول لك شنو niveau d'études يعني واش ليسي ولا ليسانس ولا عندك دكتوراه ولا ماستر شحال ريفونو شحال تتخلص بروفيسيون مثلا واش étudiant دونك غندير ليه students étudiant quelle somme pouvez-vous payer واش عندك شي حاجه ممكن تبيي sinon donc غدير زيرو. Pourquoi déposez-vous une demande d'aide financière هنا كتبو 150 يعني خصك تعطي لي موتيفاسيون علاش غدير لا دوموند فينانسيير ومن بعد غدير comment votre participation à ce cours vous aidera-t-elle à atteindre vos objectifs de carrière يعني علاش هاد الكور مهم بالنسبه ليك. بالنسبه لي هنايا تدير مثلا déposer une demande d'aide financière تقول لهم كون كوا كاين دي ليان فيهم دي دوموند غتقول لهم كون كوا فوالا جو سوي من الاول غدير بحال دوموند ديال البورس جو سوي étudiant master ou le doctorant je fais مثلا j'ai étudié مثلا 5 ans j'ai suivi 5 ans d'études au sein de l'école l'école j'ai obtenu après un diplôme d'ingénieur. Ensuite, j'ai déposé la demande ou la candidature pour doctorat. Et maintenant, je travaille ou bien je suis un chercheur. Voilà, l'université de SMI ديالها شحال من عام انت خدام في الدكتوراه ولا على حساب الماستر وغتقول لهم مثلا انه راه عندك دي بوزوان مثلا في اللوكال اللي غدير عندك بوزوان في لي ستاج اللي تدير اكسيتيرا يعني عندك الفلوس اللي عندك دابا ما كافيينكش باش دير تخلص الكور تقريبا جايه 500 درهم يعني تتحط لي موتيفاسيون علاش ما يمكنش لك تخلص الكور. وهنايا غتقول هاد الكور مثلا اللي غنخدمو دابا راه غيعاوني باش نكمل لا تيز ديالي ولا يعاوني باش ندير البروجي ديالي وانا خدام في هذا الكادر ديال مثلا هاد الميكانيك واش ندير يعني تتحط لي ليزون الكور مع داكشي اللي في الكارير ديالك يعني اللي عنده لا تيز غيقول شنو العلاقه ديال السوجي مع لا تيز اللي عنده ماستر عنده علاقه الكور شنو علاقته مع الماستر. هنا غندير accepteriez-vous un prêt à faible intérêt pour payer vos cours يعني واش ممكن يديروا لك كريدي انت غدير نو. Si vous avez répondu non, vous nous aidez à comprendre la raison. Vous voulez comme quoi je sais pas, je ne peux pas, voilà, je ne peux pas, je ne pourrai pas vous payer après parce que ما عنديش les ressources. Donc هما تيقول لك زعما عندك ان كريدي ما عندكش ما عنديش كريدي غدير نو. C'est bon, غادير soumettre votre demande وابخي 15 jours غتوصل بالميساج اللي وريتكم اللي هو هذا لو ميساج فيه قبل هذا جانا ان ميساج اللي فيه كورسيرا فاينانشال ايد ابليكيشن هي اللي عمرنا هي هذه از ابروفد وابخي ميساج تيجي ديريكت من وراه اللي فيه كونغراتوليشنز وفيه بيان سور هادشي تديرو حتى تكمل الكور حتى تفاليدي لو كور عاد تفعل لا دوموند. سي بون دونك تقريبا هادشي اللي كاين. ولابليكاسيون في البورتابل راه حتى هي كاينه سي فيزابل تخدم البورتابل هي لابليكاسيون في البورتابل احسن سي بوكو بلوس اورغانيزي ولكن بعض المرات اللي كانوا ليزيكواسيون كبار تحتاج البيسي. فوالا دونك جيسبر كو هاد الفيديو شرحت فيه ليسونسيال ديال كيفاش تقرا من كورسيرا. ولا عندكم شي كيسيون مرحبا وغنخليكم دابا واحد مقطع صغير تيبين لكم الفيديو كيفاش في البورتابل كيفاش ندخل ونتيليشارجي كورسيرا ونخدم بها في البورتابل. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.